مرحبا واهلا وسهلا فيكن بقناة نجا تك. بهيدا الفيديو ما تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس حتى يوصلك اجدد الفيديوهات، واذا اكيد عجبك الفيديو تعمل like، واذا ما عجبك الفيديو تعمل عدم اعجاب يعني dislike. بهيدا الفيديو اذا كنت انت من الاشخاص اللي بتلعب game على الكمبيوتر، هيدا الفيديو لإلك حتى تحسن ال game على الكمبيوتر ببعض الاعدادات ب Windows 11 حتى تحسن اداء ال gaming بالكمبيوتر. بدي منك تتابعني خطوة بخطوة لتحسن ال gaming على الكمبيوتر. شكرا لكل دعم.